وحشتوني وحشتوني، سامحوني على التأخير. مهلا يا رمضان. كنا لسه بنحضر الفوانيس ونقول أهلا رمضان. خلاص الشهر العظيم بيودعنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. جعلني الله وإياكم من العتقاء في هذا الشهر المبارك، وكل سنة وإنتم طيبين. قولولي بقى، عملتوا الكحك والبسكويت ولا لسه، ولا بتشتروا جاهز؟ اكتبولي وقولولي، لحسن السوشيال ميديا في مصر مولعة بسبب علبة كحك. والله زي ما بقول لكم، علبة كحك بسعر يخض، والناس ما بين صدمة وغضب وسخرية. اغلى علبة كحك في مصر. هتعرفوا كل حاجة في الفيديو ده ان شاء الله، بس ما تنسوش اللايك اللي بيرفع الفيديو، واشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وفعلوا زر الجرس ودوسوا على علامة الكل علشان يوصل لكم كل جديد بنزله. يا مساء الانوار، نورتوني وشرفتوني في قناتي. اللهم صل وسلم وبارك على شفيعنا سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. عايزة اقول لكم، من كام يوم كده مع اقتراب عيد الفطر، كل سنة وانتم طيبين، انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي صور لعلبة كحك. هي بصراحة تحفة، فاخر من الاخر بصراحة. معروضة في احد المحلات الراقية جدا، لكن المفاجأة كانت في السعر. العلبة وصل سعرها لألوفات آلاف من الجنيهات. والله، وده اللي خلاها تتحول بسرعة لترند كبير على فيسبوك وتويتر وتيك توك. هي العلبة بصراحة يعني بتحتوي على تشكيلة فاخرة من الكحك والبسكويت والغريبة والبيتي فور، وكمان طريقة رص وتقديمها فخمة جدا. الحكاية بدأت بمقطع فيديو، يعني هو كام دقيقة كده، فجر موجة من الجدل بعد عرض علبة كحك لأحد أشهر المحلات في مصر، اللي وصل سعرها 39,000 جنيه. بسم الله ما شاء الله. والله عايزة أقول إن الصدمة مش في السعر بس، لأ، دي المفاجأة كمان. العلبة مش عارفة أجيبها لكم ازاي يا جماعة، بس العلبة معاها كتالوج، ومعاها شاحن وبصمة وكارت للفتح. مش بقول لكم احنا خلاص عدينا؟ على رأي بهاء سلطان، يا مصر بتعمليها ازاي؟ دي علبة كحك دي ولا خزنة؟ المهم، تعالى اقول لكم الكتالوج مكتوب عليه ايه. اتكتب على الكتالوج: بالرغم من ان كافة منتجاتنا تصنع باستخدام احدث التقنيات الآلية وباستخدام اجود الخامات العالمية، إلا إن محتويات هذه العلبة قد صنعت يدويا بخامات تم استيرادها خصيصا لضمان جودتها، مع اتباع أدق المعايير الصحية الدولية. وبيتعامل خبرائنا مع كل قطعة بعناية فائقة. ده بيتعاملوا مع قطعة أثرية أو مع ذهب، يعني مش كحك وبسكويت وبيتي فور ده. وكمان بيقوم خبرائنا بتطعيم كل قطعة بسمن دافئ، الله، تحت درجة حرارة معينة وبكميات مدروسة لتحقيق المعادلة. والله ما عارفة أقول إيه. لتحقيق المعادلة الصعبة بين تماسك كل قطعة ونعومتها. مش عارفة والله، دي علبة كحك ولا عملية جراحية؟ والله أنا ما فاهمة حاجة. تعالي بقى أقولك على المهم يا ست الكل. العلبة كمان ما بتتفتحش إلا بالبصمة أو بباسورد أو كارت، بمعنى يا حبيبتي كده تقدري تتحكمي فيها. يعني جوزك يقرب منها أو عيل من العيال يحاول بس أو يفكر إنه يلمسها من وراكي، لا ينسوا. انت الوحيدة اللي معاكي الباسورد والبصمة، انت الوحيدة اللي تقدري تاخدي منها لوحدك ومحدش يشاركك فيها. والله ما عارفة اقول ايه. يعني كده تعلميهم الادب وتذليهم. اللي عايز كحكة او بتيفوراية او غريبة من اللي موجودة في العلبة، لو هتشتريها ذليهم الاول واطلبي منهم اي طلب. لو ما عملوهاش، وخصوصا جوزك، ما تدلوش من العلبة خالص. اسمعي مني، واوعي حسك عينك تقولي لحد على الباسورد. وكمان الجميل في العلبة لما بنفتحها بنسمع رسالة ترحيب بتقول لنا كل سنة وانتم طيبين. لا، ومش بس كده، دي العلبة كمان مزودة بمنفذ شحن تايب سي. عايزين ايه تاني اكتر من كده؟ دي عايزة تتحط في متحف والله. دي مش علبة كحك خالص، دي قطعة أثرية. ورغم كل المميزات والفخامة دي، احنا نسكت؟ لا، هوبا الموضوع أثار تفاعل واسع على مواقع التواصل الاجتماعي. كتير مننا انتقدوا السعر وكتير سخروا من الموضوع. علبة كحك ايه يا جماعة اللي ب39,000 جنيه دي؟ انتوا مش حاسين بالناس؟
علبة كحك ايه دي اللي مزودة بشاحن وباسورد وكارت وبصمة؟ دي ايه ده؟ انتم عايزين توصلوا الناس لايه بالظبط؟ الموضوع فعلا مبالغ فيه. واللي عايزة اقوله، فين كحك زمان واللمة الحلوة اللي كان فرحة وريحة حلوة ودفى في البيوت، والسجان والصواني اللي كانت بتتشال على الراس ونوديها على الأفران واحنا فرحانين، والناس الكبيرة البركة والأطفال والجيران والقرايب، كلنا كنا بنبقى ملمومين وفرحانين وقاعدين بننقش الكحك بإيدينا، والحاجة بتطلع جميلة وريحتها حلوة وطعمها حلو. لكن ايه الافتكاسات والأسعار المبالغ فيها دي؟ انتم شايفين الناس عاملة ازاي وبتعاني من ارتفاع معيشة ومن ضغوط حياة، ناقصين كمان تنقطوهم؟ علبة كحك ايه دي اللي ب39,000 جنيه؟ ولكن في المقابل في ناس شايفة ان العلب دي موجهة لطبقة معينة وبتتباع كهدايا فاخرة لشركات ورجال أعمال والناس اللي فوق يعني، ووجودها طبيعي في السوق، يعني في طبقة معينة تقدر ان هي تشتريها مع سعرها ده. اما بقى يا حبايبي يا حلوين، الناس العاديين اللي زينا يقوموا كده بقى يتشطروا ويعملوا 2 كيلو كحك في فرن البوتاجاز، او يشتروا من اي فرن عادي شعبي بسعر حنين على قدنا، والحمد لله نفرح ونفرح اولادنا وخلاص. والله احنا لينا الجنة ان شاء الله. بجد يا جماعة العلبة دي قلبت السوشيال ميديا حرفيا. وبقى السؤال اللي بيقولوا المصريين دلوقتي، هو الكحك بقى للفرجة بس ولا ايه؟ قولولي بقى رأيكم بصراحة في الكومنتات. يا ترى انتم شايفين الاسعار دي مبالغ فيها ولا ده طبيعي؟ ولو شفتوا العلبة دي قدامكم بالامكانيات دي كلها، هتشتروها ولا هتكتفوا بالفرجة بس عليها؟ اكتبولي رأيكم بكل صراحة. وكده خلاص خلاويص، خلص الترند بتاعنا النهاردة، ويلا بينا على فزورة الفيديو. وفزورة فيديو النهاردة بتقول: من هو الصحابي الذي كانت الملائكة تسلم عليه؟ يلا بسرعة انزلوا جاوبوا في الكومنتات، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد بنزله. باي باي.